ايه بدي اتجوز علي وبدي عمر بيت جديد. ليش ما عم تفتح الباب سميح؟ مو جايب المفاتيح، نسيانهم جوا. اختي الله يخليكي، انا مرتي مجنونة وبعرفها، مشان الله خلص بلاها بلاها هي القصة بلاها. لك لا تجنني سميح، الله يوفقك. هذا الموضوع اتفقنا عليه وخلاص، يعني اولتها واخرتها رح تعرف بالموضوع. طيب شو رايك انا اول شيء بتجوز بعدين بنخبرها؟ يعني هيك اقل ما يمكن اذا صار شيء بلاقي بيت نام فيه، ما انزل بالشارع. لك سميح لا تجنني ها، ولك انا، لك انا ناطرتها لهي اللحظة مناطره، لك بدي اشوف هيك هيك عم تغلي، لك رح تموت تطيق مني. طيب خلص، بس ليكي أنا ماني مسؤول عن أي شيء بيصير، يعني إذا سبقتك بشيء مزهرية، قامت هيك شيء مفكرنش من وراها وهيك وطلقتك على راسك، أنا ما دخليها، كل واحد يتحمل نتيجة أخطائه. لك اسمعوا، لا بدك تفتح الباب ولا بخلع وبفوت عليها؟ روقي، لا تتحولي، خلص بفتحه، خليكي. الله يستر، الله يمضي هالنهار على خير. في مجال؟ طيب طيب خليني بس معلش احجز بالمشفى مشان إذا صار ما صار معي. افتح الباب. اهلا وسهلا. اهلين اخي. شرفتي اختي، اهلا وسهلا فيكي. اهلين اهلين بنت حماي، اهلين. خير ان شاء الله، شو سر هالزيارة المفاجأة هي؟ اهلين مرت اخي روان، اهلين بالغالية. والله يا ستي جاي انا واخي سميح لانه في موضوع كتير مهم حابين نخبرك فيه. خير ان شاء الله، شو هالموضوع المهم بلا صغرى؟ صراحة حبيبتي، حبيبتي روان، يعني أنا بس بدي إياكي هيك إنه تروقي وما تتنفرزي وتهدي أعصابك، إيه؟ سميح؟ إيه. بصراحة أنا وأختي كنا عم نتفق، يعني إنه أنا بدي أتجوز عليكي، وهلأ نحن عم نرتب تجهيزات العرس. لا. أكيد عم تمزحوا. إيه. لك أنت مجنونة شي؟ أنت في شي بمخك؟ لك عم يقلك يا بني آدمي بده يتزوج عليكي، يعني بده يجيب لك ضرة تاخذ جوزك منك وتسكن معك بالبيت. إيه شو مفكرتيني رح انقهر ويجن جناني؟ يعني أساساً منى عيني. منى عينك؟ يعني شو حيصير علي؟ إذا مصروف البيت حيوصل، وإذا البيت حيترتب لحاله، وأكلي وشربي زوجي حبيب قلبي مسؤول عني فيهم، فشو حيصير علي؟ ولا شي. ولك مهما كان، ولك اسمها ضرة، ولك والضرة مرة، ولك شو عم تحكي انت؟ لا حبيبتي غلطانة كتير كتير. مين بدها تتحمل فقره؟ مين بدها تصبر على نكده وطلباته؟ حبيبي سميح مشان الله ساويها ساويها وريح قلبي كمان. العمى كيف ما عملنا حساب هالشي هاد؟ ولا تنسوا كمان تعزموني على العرس، ما حلوة ما آكل من الكيكة كمان، بجن بنمغص بمرض حبيبي بمرض. وهلا فايتة نام شوي، يلا تشاو. العمى شو هالورطة هي؟ لك اسكت، لك منيح ما تورطنا وجوزناك. ولك سميح، لك ايه روح انضب عند مرتك، ان شاء الله بتضرب منك الها، فهمت؟ ايه بدي اتجوز علي وبدي عمر بيت جديد. الله يسامحك يا امي، هي ورطة بتورطيني اياها. شو بده خلصني منها انا لهي هلا؟ انا شو؟